Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Bon معكم ميليسا كاميلا. باسكو كاين بزاف اللي قالوا لي راهم يبارطاجيو مي لايف في لي زوتر جروب، كاين في لي بروفيل اي تو. الوغ قالوا لي عودي قولي لو بروفيل ديالك باش هكذا بيسك راني دايراتو بوبليك باش n'importe quelle personne تقدر تدخل لما باج. Voilà, c'est Camila Melissa. Et la chaîne YouTube ديالي c'est les délices de Camila Melissa. J'ai changé الاسم على جال باسكو بيسك يعرفوني باسم كاميلا ميليسا، سميتو مع الوجهيوات صابرينا. après j'ai changé le nom ديالو. voilà. وزيدوا بارطاجيو في هاد لو لايف في لي جروب باش هكذا يستفادوا d'autres personnes. voilà. bon اليوم ندير لكم ان gâteau au chocolat au Nescafé et au chocolat. il est très très facile وما فيش بزاف. بون تشوفوا هكذا تقولوا بزاف لي زانغريديون مي ماشي حاجه. فوالا. ونزيد نقول لكم نزيد نعاود بارطاجيوه في لي زوتر جروب. فوالا. بون نبداو في لي زانغريديون ولا نستناو يطلع شويه. نستناو يطلع شويه نبداو في لي زانغريديون. بون دو توت لي فاصون هاد لو لايف ان شاء الله نسي كيفاش نديرو في لاشين. وانا نحب ندير لكم ما نكذبش عليكم، ولفت لي لايف ولفت الاون ديريكت نخدم معكم، نسي كيفاش نوري لكم الحاجه تشوفوها اون ديريكت با اون فيديو افيك لو مونتاج اي تو. essayez de le partager s'il vous plaît. bon parce que normalement قبل ما نبدا نسي كيفاش نبارطاجي اوبليي دخلت ديريكتومون. بون لا علينا نبدا معكم لي زانغريديون تاع لو بسكوي هدايا enfin لو غاتو. بون عندنا شوفوا نعطي لكم نفهمكم على حاجه. انا نعطي لكم راني حاطه لي زانغريديون تاع لو بسكوي لي ميزور تاع لو غاتو اكزاكت. مي انايا دوك كيفاش وليت ابتداء من اليوم بدلت الاخر وليت ندير نقسم انا لي ميزور المقادير كما قال واحد نقسمهم على زوج. انا حنعطيهم لكم كما راهم مي بصح انا حندير على زوج. وعلاش؟ باسكو نص لي ميزور الاولين النص الاولين راني نسيي نوجد هذاك الطياب لو غاتو ولا لي جات لي حاجه اللي نطيبها باش ما يطولش بزاف لو لايف نوجدوه من قبل نطيبوه باش نكملوا لا غارنيتور تاعو ابري لو ديكور تاعو ابري. فهمتوني؟ الوغ تما انا دوكا نعطي لكم لي زانغريديون اكزاكت لي ميزور اكزاكت مي ابري حنقسم لي ميزور اون دو. اون اي داكور؟ فوالا. بون ما طلعش بزاف نسيت ما بارطاجيتوش معليش. بون نبداو. عندنا 5 حبات بيض، عندنا 5 حبات بيض، عندنا 5 حبات بيض، عندنا 120 غرام دو سكر. انا ما نستعملش بزاف لو سكر. عندنا 120 غرام دو سكر. ما نقول لكم شحال من مغرف تاع ماكله يرفد. عندنا بون 5 حبات. شوفوا الخمس حبات بيض نورمالمون لا فري روسيت سي 200 غرام دو سكر مي انايا ما نديرش 200 غرام درت 120 غرام حتى ل 100 غرام باش يجي ما يجيكش حلو بزاف. راني ندير في ان غاتو او نسكافي اي او شوكولا. نولي لكم قلت لكم لو سكر
انا سيوها بهذه 120 غرام 100 à 120 غرام دو سكر. معك نقيس لكم بلا كويير سوب شحال يرفد. بون عندنا لو غرا لا مارغارين. عندنا لا مارغارين عندنا 150 غرام فوندو دايبه. عندنا 2 باكي دو لوفور. عندنا ان فيراتي كاس اتاي تاع الحليب. عندنا لا كريم فريش بور لا ديكو. عندنا نسكافي. بون هدايا كان عندي شويه كاوكاو وسيتو هرستو بالمهرس دو بريفيرونس لازم يجي كونكاسي. زدت بون عندنا تاني امباسادور نوار. وهديه تاني لا مارغارين تاني مع الاخر نسحقوها مع لا كريم فريش. هذا ما كان نورمالمون. اي لو نسكافي هذاك تجبدو منه زوج مغارف تاع قهوه ديروهم مع الماء. فوالا. اي لو كاكاو كيما قلت لكم لو كاكاو هذاك مارون ديروا 2 كويير ا سوب. مي هذا لو فونسي ديروا غير 1 كويير باسكو il est trop foncé. فوالا. بصحتك ما شيري. دونك تبع كوبيتو شوكولا. وي مرحبا بك مرحبا بكم تاني لا معايا. اي بارطاجي سي فو بلي بارطاجيو هاد لو لايف لي غرو باسكو جي اوبليي نورمالمون قبل ما ندير لايف ندير لوبسيون هذيك تاع جو لو بارطاج جي اوبليي. فوالا نبداو بسم الله. نبداو بالبيض. انا قلت لكم نتوما ديروا لي ميزور هادو اللي عطيت لكم. ديروا لي ميزور اللي عطيت لكم. فتحتو فيها كدا شويه. قلت لكم نتوما 5 حبات بيض ديروا. نتوما ما تبعونيش شحال حنديرها باسكو درت ديجا ان غاتو قسمت لي ميزور على زوج. اوني داكور. انا حندير غير 3 باسكو درت ديجا من قبل غاتو وجدتو وهايل بزاف بزاف خفيف هذا الغاتو. يو نيسكافي واش نحكي لكم من الريحه تاعو الله يبارك. فوالا هكذا. نزيدو دوك نحسب لكم لي كويير شحال يرفد شحال من السكر. قلت لكم 120 غرام 100 à 120 غرام ل5 حبات بيضه. بون وحده زوج 3 4 واحد ل5 مغارف. 5 مغارف تاع ماكله. 5 مغارف تاع ماكله تاع السكر. انايا جو في لو ديفيزي اون دو نص. ندير 5 مغارف يعني نديرو بسم الله وحده زوج ونص. نخلطوه بالفوي. تقدروا اللي تحب تدير بالفوي الكتريك ولا حبيت تدير بالمانيوال. انا حنديرو بالمانيوال. بسم الله. سيذوب لو سكر توني يولي كلار البيض. هكذا توني تشوفوا داب كومبليتمون. من بعد واش نزيدو لو غرا. نورمالمون لو غرا قلت لكم سي 150 غرام. ذوبتو. انا ما حاش ندير 150 غرام ندير غير لا موتي تاعو هكذا. هكذا. من بعد نزيدو لو نسكافي اللي ذوبناه هامليك لي 2 كويير كافي دو نسكافي. انا حندير نص. كل حاجه نقسمها انا على زوج. فهمتكم وعلاش اللي تبعوني من الاول نورمالمون فهموني. فوالا نخلطوه.
هكذا. جوسكا ماتنون هامليك واش درنا. نعاود لكم، استغفر الله. عندنا 5 حبات بيض، انا درت نص. نعطي لكم لي ميزور قلت لكم اكزاكت. 5 حبات بيض، 100 غرام 120 غرام دو سكر كريستاليزي، يرفد قيس 5 مغارف تاع ماكله. زدت هنايا 150 غرام دو غرا دو بوه دو مارغارين. عندنا كاساتاي تاع نسكافي، فيه دو كويير كافي دو نسكافي، تخلطوهم مع الماء. عندنا 2 مغارف تاع كاكاو لو مارون، انا درت هذا ناقر. هذا الناقر ما تكتروش بزاف، ديروا غير كيما راكم تشوفوا، ديروا غير 1 كويير ماشي معمره بزاف. عندنا لا فارين 150 تا 180 غرام، دوك نحسبوا شحال كاين. هذه مازال ما درناهاش، مي بور لو مومون درت غير البيض، نسكافي، لو غران اي لو سكر. انا خلطناهم كيما راكم تشوفوا. تخلطوا هكذا. من بعد السر تاع هاد لو غاتو او نسكافي او شوكولا، دوك كي درنا هادوما تقوليو علاش ما كملتيش كاكاو، وعلاش ما درتيش لا لوفور، وعلاش ما درتيش الحليب. حنايا دوك نزيدو الحليب. داكور. مغرف باردوني موا. نورمالمون نديرو كاس اتاي تاع الحليب، انا نص. هاوليك دوك نزيدو غير هدايا هاد لانغريديون نحبسو. دوك نقولكم وعلاش. هاوليك نخلطوه بالفوي. سمحوا لي دقيقه برك. نزيدو دوكا نحطو نص تاع لي ميزور تاع لا فارين، ما نديروهمش كامل. تشوفوه ثقيل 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 مي نورمال. دوك نحسبو بالمغرف تاع ماكله شحال يجينا. بسم الله. دقيقه نحسب لكم برك 150 غرام شحال يجي. حسبت من قبل. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 واحد 10 مغارف. 10 مغارف تاع فارينه. انايا حندير 2 مغارف ولا 3. بسم الله. 3. نزيدو 1 باكي دو لوفور مسطر. 1 باكي دو لوفور. نكملو نخلطو. ريحه النسكافي واش نبقى نحكي لكم. نجبدو برك لا باسوا. عطيني لا باسوا غير قدامك، هاهي قدامك هكذا. بسم الله. هنا مغرف وهنا درت مغرف، ندير هنا واحد النص باسكو هذا الفونسي ما عنديش لو كلير. هكذا زيد شويه. فوالا
هكذا. مازال ما درناش الكرا. قلنا 10. نزيد الكرا كما راكم تشوفوا. والله غير هذا السيوه تاعي كيف فاصون لا غوسيت اللي نعطيها لكم. حبيتو تسيوها السيوها كل واحد كيفاش، مي انا راني نعطي لكم دي غوسيت اي دي انغريديون اكزاكت. هاوليك هاني كملناه. عطينا سباتولا ديك روج. هاي بون هاوليك انا وجدت لو مول هاوليك كما راكم تشوفوا فيه. درت له شويه زيت مع فرينه دهنته. شوفوا كاين يجوا فيهم 3 هادوما، يديروا فيهم قلب اللوز، يديروا فيهم بسبوسه. هاهم كيجوا 3. هذا الكبير، هاد لي ميزور تاع 5. شوفوا تاع 5 حبات بيض، 5 حبات بيض يجوا في هاد الكبير. انا نخدم ديما في الكبير تاع 5 حبات بيض. 5 حبات بيض يجي في هاد الكبير. لي ميزور اللي عطيت لكم دوكا بهدايا الكبير. هذا سي لو موين، والصغير راني درت فيه لو غاتو. دوك كي نكمل هنا نوريكم مع الاخر كيفاش، باش ما نولوش نطولوا بزاف لو لايف، ما نضيعوش الوقت بزاف. كيما تقولوا كاين لم يقولوا لي يصبح ممل، تعودوا تكرهوا، مي الله غالب. باسكو كنت نسيي كيفاش نسنى حتى وين نطيب هذيك الحاجه، الى حاجه تاع العجين وهكذا، كنسي نخليها تخمر شويه برك وندير لكم حبه زوج. زعما كان نخليه يخمر يا حسره. فوالا بعد ديروا له هكذا. شفتوا شحال راه خفيف. هاوليك كما راكم تشوفوا فيه. دوك هدايا نديروه في الفوق، ودوك نوريكم يطاب. بسم الله. باش نربحوا الوقت برك اللي درت هكذا. درتها قلت من اليوم ان شاء الله نعود ندير لكم هكذا. بون هاوليك اللي طيبته درتو في المول الصغير. شوفوا كيفاش جاي طري. شوفوا ايبونج، شفتوا كيفاش يجي. دوك نولوا للشوكولا. هذاك راني درتو يطيب. كي يطيب ديروه هاد ليطاب لا دوزيام ايطاب. تجبدوا بون هذه خلاص كملنا معاها. جبدوا بون 5 حبات بيض، ديروا اون طابليت دو شوكولا. انايا نسحق لهاد المول الصغير، نسحق انا غير نص، حندير نص. ندوبو فوق الفرنو بان ماري ولا في الميكرووند. زيدوا له من كويار، ماشي معمره بزاف. كي تكونين طابلات ديروا مغرف ماشي معمره بزاف تاع لا مارغارين هكذا. ومن بعد زيد لي عندها الحليب، دير الحليب. اللي عندها بلوتو لا كريم فريش دير لا كريم فريش، اللي ما عندهاش لا كريم فريش دير الحليب. انا حندير لا كريم فريش. شويه هكذا ندوبوها تمتم في الميكرووند. دوك نولي
بلي كيما راكم تشوفوا فيه. انا دوكا واش ندير له، شوفوا ميم كي يديكولا فاسيلمون، تلمو خفيف خفيف. شوفوا كيفاش يجي، شوفوا شفتوا كيفاش يجي. نديروه كيفاش يجي رقيق. شوفوا نشوفوا الميكروفون. شوفوا شحال هايل. هذا هو السر تاعو، هاد لو بسكوي enfin لو غاتو. ولفت بالبسكوي. تبان لكم هكذا فاسده، بصح هي ماشي فاسده. وعليكم السلام. هذا سيتان غاتو نسكافيه اي او شوكولا. غاتو بشيكولا ونسكافيه. هاوليك لازم نخفوها شويه، ماشي كيما نزيدلها شويه لا كريم فريش. ديما راهي هكذا خفيفه سخونه بلوتو. تشوفي بابي سيفت هنايا، ثاني بابي. هاي كيما راكم تشوفوا. دوبها نزيد لها شويه برك. تجيكم هايله. ميم لو شوكولا هدايا يجيكم شويه مر مع لو غاتو. غوسيت هايله وخلاص، من اروع ما يكون. هالي كيما راكم تشوفوا نفرغوها فوق لو غاتو. تكونوا درت وسيتوه بالموس صح باش تدخل شويه شوكولا. عندي تاني واحد لاغوسيت تاع الغاتو بلا بيض، ديريه في الكاسرونه نديروه لكم ان شاء الله. ما عندهاش امباسادور نوار ليسونسيال شوكولا نوار دير. كاين دوطخ مارك نورمال. انا دوك هذه اللي قعدت لي نزيدها الاخر اللي راه يطيب. انا عاجل باش نربح برك الوقت، ما نضيعوش الوقت بزاف. هناك سلام محمد طارق. وين راك يا صديقي؟ ما فت بارطاجي لي اليوم تبحرت ما كاش، رحت نبارطاجي من قبل نسيت، رحت دخلت ديريكت درت اللايف نسيت ما بارطاجيتش لي جروب. فوالا هكذا كملنا.
بون هاد الاخر ريتو نمسحو بالبابي ماشي مشكل هكذا. هكذا كما راكم تشوفوا. فوالا بون. بعد اللي عندها، انا كان عندي شويه حبيبات لوز، ما نكذبش عليكم، حبيبات لوز وحبيبات جوز كلاوهم لي. لقيت غير شويه كاوكاو، ميم كاوكاو بنين، تحمصوا شويه كاوكاو وتديروه بالمهرس دو بريفيرونس، تهرسوه خير باسكو بالاخر ما يجيش يجيكم بزاف رقيق، فهمتوني؟ غين سي بون. بارطاجي كامل لي جروب. انتم يقولي لي كلكو اسكو j'ai pas compris la reine Cléopâtre يجي اسكو تجي مر نو لو شوكولا قلت كيجي شويه شوكولا كي ديري شوكولا نوار مع لا كريم فريش، تكتري شويه لا كريم فريش وشويه غرا، يجي لو غوت تاعو شويه غير تعرفي شوكولا نوار كيفاش سورتو في الامباسادور. مي مع لو غاتو فيه شويه لو سكر، يجي مليح. اللي يحب اللي ما يحب السكر هذا مليح، واللي يحب السكر كيما قلت لكم شحال من خطره كل ما ندير لكم حاجه سكري نقول لكم هدايا كيستيون تاع الذوق. اللي يحب يزيد السكر يزيد يذوق ويشوف. انا ما نحبش بزاف السكر، ميم في الدار ما يحبوش بزاف السكر السطار. هاولك يكون هكذا كونكاسي خير. و لا ديكو كل واحد كيفاش، كل واحد كيما يحب يديكوري. انا نحبو هكذا باش يجي مقرمش، فهمتوني؟ هاوليك هذا دوك يروح في دقيقه ياكلوه. اي فوالا هذا هو لو غاتو تاعنا او نسكافي او شوكولا. هدايا هاد لا غوسيت بارمي مي زارشيف، راني عاودت وليت لكم مي زارشيف، كل مره ندير لكم حاجه. داكور مي زامي، ان شاء الله يعجبوكم مي غوسيت. وليت نديرو شطخو شارجي. فوالا فوالا اي فوالا. هامليك هاو لو غاتو تاعنا. نسيي نقسم لكم ان بتي مورسو تشوفوا زي ما نشوفش مليح الشوكولا، مي نسيي. شتيلي بالحله تبيني نقسم لكم ان مورسو. بسم الله. شفتوا كيفاش يجي خفيف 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 خفيف. هكذا شتيلي برك هكذا
راكم تشوفوا يعني بعينيكم، راكم تشوفوا اون ديريكت اي حاجه اللي نطيبها. شفتوا كيفاش جاي خفيف. عطيني une cuillère s'il te plaît. شوفوا كيفاش يجي. شفتوا كيفاش يجي. هاوليك يجي شغل معسل داخل. شوفوا شفتوا فوالا. نقسم لكم. هاوليك شفتوا كيفاش يجي. شوفوا من التحت. هاوليك من الداخل يجي معسل. بزاف طري. شوفوا ايبونج كما كنت تسمعوا فيه. فوالا. جادور لو شوكولا. بون شهيتكم في الجنه ويسمحوا لي بزاف لي فام اونسنت شهيتهم ميتو. شهيتكم في الجنه ويسمحوا لي بالبزاف. فوالا اللي حبيت تسيي هيتو لي تري بون et très facile à faire. Voilà et les ingrédients كما قلت لكم وريتهم لكم. قلت لكم راكم شفتوكوش بعينيكم. تهلاو في رواحتكم. لو بروشان لايف ان شاء الله باذن الله. علي باي.